مرحبا جميعا، معكم خليل من خليل فلوجز تي في. جايز اليوم مثل ما بتعرفوا رح نكون عم نعمل اكل سوا، والاكل اللي اليوم رح نكون عم نعملها كتير هينه وبسيطه، واللي هي ساندويش دجاج وبيض. يلا نشوف كيف بنعملها. اول شي بدنا نعمله هو انه نسلق الدجاج. نجيب المي، والكمية اللي انا رح كون عم بعملها هي بس الي، يعني رح كون عم بعمل 120 جرام دجاج، فالكمية ابدا منا كبيرة. هلا في شغلة انا هون ما عندي اياها واللي هي ورق الغار. لازم نكون عم نحط ورق غار مع المي، بس للاسف انا ما عندي وما قادر اروح جيب. رح احط قطعة حامض مثل ما هي. اذا انتم عندكم ورق غار بالبيت حطوا معه ورق غار افضل كرمال الزنخة من الدجاج. بنحط الدجاج، رح زيد بقى شوية مي. هلا بنغطيها ونتركها. بنفس الوقت رح اسلق بيضة، يعني الدجاج والبيض رح نكون عم نعملهم بنفس الوقت. واكيد ما بدنا ننسى نحط ملح. هلا من بعدها بنجيب تقريبا نص حبة بندورة، وبنقطعهم بطريقة ما تكون كتير كبيرة. يعني مش كتير كبار ومش كتير صغار. نرجع نجيب حبة خيار او تقريبا نص حبة خيار. اذا بدكم فيكم تقشروها وفيكم ما تقشروها، انا رح اقشرها. نرجع بنص الخيارة كمان بطريقة ما تكون كتير كبيرة. نرجع نجيب ورقة خس، واخر شيء لازم بعد نعمله هو انه نحضر الصوص اللي بدنا نكون عم ناكلها بالساندويش، واللي هي اول شيء رح نجيب ملعقة مايونيز او 3/4 ملعقة مايونيز، عصرة حامض، بدنا نحط حص ثوم صغير بدنا ندقه ونحطه، بدنا نحطهم فوق المايونيز، وبنرجع بنحط فوقهم بهار اسود. وهيك بكون صار عنا الصوص جاهزة، سو بنحطها على جنب. هون عنا البيضة خلصت، بنقطعها بهذا الشكل. الدجاجة خلصت، نرجع بنفصفصها. من هيدا الصحن رح اعمل اطيب ساندويش دجاج وبيض. الخبز اللي رح كون عم بستعمله هو خبز تنور. هلا انتم اكيد اذا عندكم خبز تورتية اكيد خبز التورتية اطيب، بس بنصح اكتر يعني. بس anyway
اول شي رح نعمله رح نحط الصوص. من بعدها رح احط الخس، الدجاج، بندورة، خيار، وبنرجع بنحط الدجاج الباقيين. كيف طالعة؟ هلا بنسكرها بهالطريقة. هلا اللي رح اعمله بعد هو انه رح احمصها شوي صغيرة ونرجع ناكل. وهلا صار وقت شو؟ صار وقت ندوق. مش عارفكم شكلها بشهي او لا، اكتبولي بالكومنتس. انا ما بتصدقوا قد ايه محمس اني دوقها. يلا واو. صوص رهيبة يعني، عن جد عن جد شو بدي احكي مش عارف، بس كتير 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 طيبة ولا اطيب يعني. شو بدي اخبركم الطعمة يعني، ما بعرف. على فكرة يا جماعة يمكن قريبا نقلب فيجن، مش لأن احنا بدنا، لأنه الوضع رح يجبرنا. اللي ما بيعرف، اللي من برات لبنان إذا حدا عم يحضرنا، الوضع بلبنان كتير كتير مأزم، كل شي عم يغلى ضرب 4 وضرب 5. هلا عم ننبسط بالدجاج لأنه قريبا رح نبطل يمكن ناكل دجاج ولا لحمة ولا شي. هاي الأكلة مليانة بروتين، من الدجاج للبيض. هلا اوكي المايونيز شوي يعني ما كتير محبذ انه ناكله، بس عن جد ساندويش ولا اطيب من هيك، ولا اطيب. وعلى فكرة هيدي الساندويش فيها بحدود ال 400 كالوري. اكيد فيكم انتم تقللوا شوي الكالوري اذا بدل المايونيز حطيتوا الياقورت. اذا بتتذكروا اللي استعملتها بالكينوا سالاد، فيكم ترجعوا تحضروا هيداك الفيديو. بدل المايونيز استعملوا الياقورت بتخففوا كالوري. بس عن جد شي رائع، عن جد لايك. جايز نصيحة مني اعملوها، كثير طيبة، ما كتير بدها اغراض. هلا اوكي بدها دجاج، بس انه مشي 120 جرام دجاج، بيضة وحدة، خس وبندورة ومايونيز، يعني هول الاشياء كتير بسيطة. وانا قصد ما كتير عملت اكلة متفلسفة، حتى كنا نقدر نعملها وكتير هينة يعني. وبس هيك انا رح ودعكم من هون، ان شاء الله يكون عجبكم الفيديو.
ما تنسوا تنزلوا تعملوا لايك وسبسكرايب. باي.